ما رواه الشيخ الطوسي في أماليه عن صالح ابن ميثم التمار رحمه الله، قال: وجدت في كتاب ميثم، ميثم بعد ميثم التمار، وجدت في كتاب ميثم رضي الله عنه يقول: تمسينا ليلة عند أمير المؤمنين. حلو يعني. نعم، أمسية وعند أمير المؤمنين. أمسية وعند أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام، فقال لنا: ليس من عبد امتحن الله قلبه بالإيمان إلا أصبح يجد مودتنا على قلبه. قضية إيمان، يعني أكو مودة، حب. يا رسول الله شنو تريد أجرك؟ إلا المودة في القربة. إيمان، حب. عكس الإيمان، إذا اختار الإنسان غير الإيمان لا يختار الحب. قال: ليس من عبد امتحن الله قلبه بالإيمان إلا أصبح يجد مودتنا على قلبه. المؤمن ما أدري، يعني واضحة بعد الرواية. ولا أصبح عبد ممن سخط الله عليه. ليش سخط الله عليه؟ هذا السخط هيك مزاجي، يعني بدون سبب. الله مثلا يريد يسخط، يعني اكيد اكو داعي مهم جدا واساسي ايضا، اللي هو عدم الايمان، اللي هو الكفر، غير اللي هو عدم الايمان، ولا لو كان مؤمن احبه الله، غير. ولا اصبح عبد ممن سخط الله عليه الا يجد بغضنا على قلبه، فاصبحنا نفرح بحب المؤمن لنا، بحب المؤمن.